فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، كيف استدل القرآن الكريم عن وجود الله سبحانه وتعالى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. بعض العلماء يرى أن كل ما ورد في القرآن الكريم من آيات تتحدث عن الله سبحانه وتعالى وعن وجوده ووحدانيته ليست موجهة في المقام الأول إلى إثبات وجود الله، وإنما هي موجهة لإثبات التوحيد وإفراده بالألوهية. هم ينطلقون من أن قضية الإيمان بوجود الله أو قضية وجود الله قضية بديهية وقضية معروفة وقضية معلومة. الحقيقة يعني هذا البعض تعقبه علماء آخرون وقالوا المسألة ليست هكذا. هناك آيات كثيرة في القرآن تلفت النظر إلى التأمل للوصول إلى أن هناك إلها وراء هذه المشاهد والمظاهر الطبيعية التي أمرنا أن نتأمل فيها. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون إلى آخر الآيات. وطبعا آيات كثيرة جدا تخرج عن الحصر في هذه الحلقة أو في أكثر من حلقة. القرآن الكريم دائما يعني كما قلت يستثير الفطرة ويستثير العقل البسيط، لأن القرآن نازل للناس، مش نازل للفلاسفة ولا للمتكلمين ولا للمثقفين، ده نازل للناس عموما. وده من إعجازه أن يشتمل أو أن يكون له خطاب واحد يتأمله الفيلسوف فيفيد منه، ويتأمله الخامل الرجل البسيط جدا فيفيد منه أيضا. هذا إعجاز غير موجود في كتاب آخر غير القرآن الكريم. منهج القرآن كما قلنا هو يلفت العقول، أي عقل، إلى دلائل الألوهية في مظاهر الطبيعة فيما حولك، ثم يقول لك تأمل بعد ذلك. ولذلك تجد مثلا أولم ينظروا فلم ينظروا، ثم أولم يتفكروا، في نظر وفي تفكر تأمل العقل. وهذا الكتاب يعني القرآن الكريم حفل بالعقل احتفال مدهش، يعني يحاجج به ويحاكم به ويخاصم به ويرد على المنكرين به أيضا. لمن تعقلون طبعا. فإذا كان منهج القرآن في الاستدلال على وجود الله سبحانه وتعالى يستحث العقل على التفكير والتدبر، يستحث العقل ويأمره بالنظر في نفسه وفي أنفسكم أفلا تبصرون. حقيقة آيات القرآن يعني لو عايز تفهمها قوية وصعبة صعبة على الإنسان الغير مسؤول أن يتحملها. فلا تبصروا معناها أنك أنت يعني رجل إذا كان أعمى فيما يتعلق بذاتك. يعني هؤلاء الذين حكموا على أن الكون ده ليس له خالق، يعني أنشأ نفسه كما يقول الماديون استنادا إلى داروين ولا غير داروين. يعني القرآن قال هذا، يعني ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض. داروين ولا غير داروين، أنت ما كنتش موجود لما أنا خلقت السماء والأرض وقلت لك اشهد على أن خلقها كان بالصفة الفلانية، علشان تيجي تقول لي ده ما كانتش وكانت وتطورت وطلعت الجرثومة الأولى وطلع الزواحف وطلعت السمك وطلع الزواحف وطلع الشمبانزي وطلع مش عارف. ما أشهدتهم خلق السماء. حسمت أن الله سبحانه وتعالى بدأ الكون بآدم، وآدم مخلوق كاملا لم تطور من قرد ولا من غزال. ولكن يا مولانا هناك مقولة كما أطلقت عليها في كتابك مقاومات الإسلام، مقولة الصدفة. البعض يرى أنه يعني الكون كان عبارة عن مجموعة من الذرات. أنا أستاذن حضرتك بس لأن يعني الآية مهمة جدا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض، وبعدين وما كنت متخذ المضلين عضدا. شوف التسمية من 1400 سنة وأكثر أن فيه ناس هتضلل ويزعموا أنهم هم يعني يحسمون المسألة في خلق السماوات والأرض. شو ما دول حسموا أن فيش إله وكذا وكذا وكذا. القرآن
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض وما كنت متخذ المضلين عضدا، ولا أنا يعني سندا، ولا أنا استعدت بالمضلين دول ولا أستند إليهم. في آية تاني يعني جمعت كل في القرآن الكريم، جمعت منهج المتكلمين وجمعت منهج الفلاسفة وكل المناهج الأخرى، وهي أم خلقوا من غير شيء. يعني هل فعلا هل أوجدوا أنفسهم من العدم؟ بالضبط. أم هم الخالقون. ده استفهام استنكاري، وده كون برضو استفهام أسلوب طرح الأسئلة في الآيات، طرح الأسئلة تدعو للتفكير العقلاني، تدعو للتفكير ويفهمها البليد والغبي والذكي وكذا وكذا. تستثير العقل، تستثير العقل. يعني بيقول هل أنتم تصدقون أن يعني أنكم خلقتوا بدون من عدم، بدون موجد وبدون خالق؟ لا يمكن. ولا أنتم خلقتوا أنفسكم؟ دي اللي احنا استدللنا عليها وقلنا لا يمكن أن يكون الخالق أو الموجد هو الكون دليل نفسه، المتكلمين هو الكون نفسه. ده في كلمتين أم هم الخالقون، يعني مش ممكن. أنت مخلوقون فكيف تكونوا خالقين؟ أي شاب يسمعني عليه أن يتحدى أي ملحد على وجه الأرض وعلى مسؤوليته الشخصية ويحل العقدة دي في أن الكون خلق نفسه. لكن هناك من يقول يا مولانا إن الكون أوجد نفسه من خلال الصدفة. وهذه مقولة كما أطلقت عليها في كتابك مقاومات الإسلام، يعني حتى ما قلناش عليها نظرية. مقولة الصدفة ترى إنه الكون كان مجموعة من الذرات، مجموعة هائلة ملايين الذرات تجمعت مع بعضها البعض، شكلت كتلة ضخمة اصطدمت بالشمس فتفتتت وتحولت إلى أشلاء كونية، منها الأرض التي نعيش عليها الآن. هذه مقولة الصدفة، ما هو الرد عليه؟ يجب ألا نسلم هذا الكلام ونبتدي يعني كأنها قضية حقيقية ونبتدي نفند. لا. المقولة دي مقولة قالها الملحدون حينما أحسوا بالحرج الشديد في بداية الكون، لم يكن ثم كان، أو كان من قديم، كيف تطور إلى أرض وسماء وإلى آخره. عليهم أن يقولوا ما يشاءون، لكن عندي مشكلتين. المشكلة الأولى بدء هذا الكون. كيف بدأ؟ هم يهربون من هذا السؤال. يعني في ذرات، طب كانت إيه قبل ما تبقى ذرات؟ أنت حضرتك بدأت مبعثرة في الكون. يعني المسرحية اللي حطتني فيها أني في ذرات وبعدين فجأة تجمعت وفجأة انفجرت. طيب الذرات دي قبل كده كانت إيه؟ قبل كده كانت إيه؟ هو بقى مضطر علشان يهرب، ده كله استكبار على الله سبحانه وتعالى. مضطر علشان يهرب من لأن لو قال لها بداية وقع، ولا بد أن يقول إذا كانت لها بداية يبقى لم تكن، هتبقى حادث وبالتالي لها محدث. ثم كان. هل أوجدت نفسها؟ مستحيل، العقل يقول لك مستحيل. طيب يبقى إذا لابد من موجد لها، لابد من فعلا من ذات أوجدتها. هو عايز يهرب من دي، فعشان يهرب من دي قال لك لا، دي موجودة على طول. يعني إذن الكون إيه عنده؟ هو اللي خلق لنفسه. طيب بالله عليك دلوقتي هو زي المؤمن تماما. المؤمن بيؤمن بأن الكون له موجد، وهو قال لك أنا بؤمن أيضا له موجد. من الموجد يا مؤمن؟ الله سبحانه وتعالى، ذات عليمة خبيرة مريدة قادرة، هي التي أنشأت هذا الكون وجعلت له بداية. طيب يا سيادة الملحد، مين الموجد عندك؟ يقول لي المادة القديمة. طيب بالله عليك، لما أنت يعني وصلت إلى أن لابد أن يكون موجدا وهو المادة العمياء الصماء البكماء التي لا حركة فيها، يعني من أعقل اللي يقول أن هناك موجد حي مريد عالم أوجد الكتاب ده مثلا، ولا واحد يقول لي لا والله ده حجر صنع هذا الكتاب وأوجده؟ طبعا واضح أن ده القسم ده يعني العقل يسخر كثيرا منه. المشكلة الثانية، ما في الكون من أمور غير مادية. إذا كان أنت بدأت لي بالمادة، بدأت لي بذرات، ذرات يعني مادة. طيب بدأت بذرات،
لما تطور الكون شوية وأنت باعترافك أن في جرثومة أولى، في سمك، في كائنات حية غير المادة دي جاتها. كيف تنتج المادة حياة؟ من فين؟ مش ممكن. المادة من وضع فيها الروح، من وضع فيها النفس، من وضع فيها طبعا ما هي كائنات حية. يعني أنا ما شفتش حجر بيتحرك، لكن شفت اللي بتقول عليه ده أنت في المية ده بيتحرك، طلع بالزواحف والزعانف، وبعدين تطور إلى طير، ثم تطور إلى حيوان، ثم دي سلسلة حية. في سلسلة حية من كائنات الحية، حضرتك تفسرها بسلسلة كائنات مادية بحتة. غلط. في سلسلة حية من كائنات الحية، حضرتك تفسرها بسلسلة كائنات مادية بحتة. غلط، لأن دي مختلفة. لو حد مثلا دي ألف اللي هي المادية، دي بقى مختلفة باء، فكيف يعني تلد المادة حياة؟ ومن أين لها؟ المادة لا حياة فيها طبعا. فكيف أتصور أن فاقد الشيء؟ أنا رجل ما عنديش ولا تعريفة في البنك، أروح أديك شيك بمليون جنيه إزاي؟ ده مش مليون، ده مليار. طيب إيه التصرف غير أن أنا أتسجن؟ ده الحكم البسيط طبعا. لكن شوف التدليس في احنا ماديين، ذرات اجتمعت اعمل يعني غنوا للصبح فيها. لكن تعال بعد كده انتم بتقولوا عشان اصل احنا احياء، هيقولوا ايه علينا؟ لازم يقولوا ان احنا يعني المادة دي تطورت الى، المادة لا تتطور الى حياة الا اذا كان هناك حي يملك الحياة ويضع فيها الحياة. إنما علشان تنتج حي وهي ما فيهاش حياة، فاقد الشيء لا يعطيه، لا يمكن. من فين؟ من أين لها بالحياة؟ ده حرج شديد وقعوا فيه، فقالوا بالصدفة. طيب برضو صدفة؟ إحنا الكون ده فيه نظام وفيه دقة وبشهادة هكسلي والناس اللي هم قالوا بالصدفة دول، وهم دول علماء بشهادتكم أن الكون ده منسق ومرتب ترتيب دقيق جدا، والكل يعترف بهذا. هل يمكن الرد عليهم بنظرية الاحتمالات أو بحساب الاحتمالات الرياضية؟ ده اللي أنا عايز أقوله دلوقتي. بس الأول يعني أضع يدي للمشاهد على الحرج اللي هم فيه. الحرج اللي هم فيه في أين نقطة الإحراج؟ فين نقطة الإحراج؟ أنهم يقولون أن هذا الكون دقيق ومنظم. أظن دي مش محل خلاف. طبعا. سببه إيه النظام ده؟ يقول لك الصدفة. تعال ورينا الصدفة دي. الصدفة عبارة عن لا قصد، لا عناية، عشوائي، لا علم، فوضى. الصدفة حاجة عشوائية، حاجة أنت مش عارف تقدر يعني عاجز عن أن تحدد فيها شيء، فتقول صدفة. صدفة معناها شيء غير مخطط، غير مرتب. هنا معنى الصدفة. طب إزاي بقى هذه الفوضى تنتج هذا النظام؟ ده السؤال الدقيق. ده السؤال من أين جاء؟ إذا كان الصدفة هي السبب، والصدفة كلنا نتفق على أنها فوضى وأنها لا قصد ولا علم ولا عناية ولا ترتيب ولا غاية، تنتج لي غاية وترتيب وحكمة وعلم وإرادة. كيف هذا الكلام؟ مش ممكن، مستحيل. ما هو وحضرتك أبسط هذا الكلام. فإذا هؤلاء بيهربوا إلى المستجير بعمر عند كربته كالمستجير من الرمضاء بالنار. هم دائما يطلعوا من الرمضاء يقعوا في النار. يقعوا في النار. بس هم يحتاجوا إلى إنسان، مش هقول لك والله مثقف، إنسان عاقل بسيط لا يهاب هذه اللافتات، ويفكر بهدوء ويقول له يا أخي، يقول له هات لي يعني كرسي ديك ضلع صدفة. ولذلك الإمام أبو حنيفة، يعني أقرأ لك لما سأل الملحد يعني وناظره نفس مناظراتنا دي، كان رأي الإمام أبو حنيفة قال لهم إيه للملحدين؟ ما تقولون في رجل يقول لكم إني رأيت سفينة مشحونة بالأحمال مملوءة من الأمتعة، مركب كبيرة في البحر مليانة، وقد احتوشتها في لجة البحر أمواج متلاطمة، تعرضت لأمواج عالية جدا وخطيرة ورياح مختلفة، وهي من بينها، يعني من بين الأمواج وبين الرياح دي، تجري مستوية ليس فيها ملاح يجريها،
ويقودها ويسوقها، ولا متعهد يدفعها، يعني ما فيش سفينتان بتدفعها. هل يجوز ذلك في حكم العقل؟ قالوا لا. وإلا كانوا يودوهم مستشفى الأمراض العقلية على طول. قالوا لا، هذا أمر لا يقبله العقل ولا يجيزه الوهم اللي هو أقل من العقل. فقال لهم أبو حنيفة: سبحان الله، إذا لم يجز في العقل وجود سفينة تجري مستوية من غير متعهد، فكيف يجوز قيام الدنيا على اختلاف أحوالها وتغير أمورها وسعة أطرافها وتباين، يعني اختلاف أكنافها، من غير صانع وحافظ ومحدث لها؟ كبر نموذج الكرسي ينتهي الموقف تماما. ده الرد على الصدفة مثلا، الرد العلمي، لكن هناك رد رياضي، نظرية الاحتمالات، اللي هي نظرية الاحتمال. وحقيقة هذه النظرية بسطها يعني مفكر عبقري، أنا أشهد له بالعبقرية، مسلم محمد باقر الصدر رحمه الله. والحديث في كان عراقيا والحديث يعني فيه حديث ذو شجون، لكن هذه عبقرية قد لا تتكرر مرة أخرى. فعلا وقف لهؤلاء ووقف للمدرسة الماركسية وحطمها فعلا، وسبقه العقاد، والاثنين تنبأوا بسقوط المذهب ده وسقط هذا المذهب. هذا الرجل يعني درس الرياضة وهو فقيه. هو فقيه يعني شيخ زي حالتنا، لكن تخصص في الرياضة بالذات لأجل أن يرد على فكرة الصدفة دي بما يسمى بحساب الاحتمالات. أنا أشهد أن الكتاب صعب، اللي هو الأسس المنطقية للاستقراء. كيف نبسطها في تبسيط شديد قصيرة جدا، أنك أنت مع تعدد الحالات الكثيرة جدا اللي فيها نظام وفيها دقة، دي طبعا مش ملايين، مليارات المليارات، مع تعددها أنت أمام أمرين: إما أن تفسرها بفاعل عالم قدير مريد يعلم الأمور ويعلم حكمتها ويعلم غايتها ومقاصدها وأجرى هكذا، أو تفسرها بالصدفة. لو فسرتها بالصدفة أنت مضطر مع كل مثال أن تفترض صدفة جديدة. تكسر الصدف هنا في باب الاحتمالات وفي حساب الاحتمالات يضعفها، وتوحد الاحتمال الثاني ده يقوى به. كلما احتجت إلى صدفة ثانية ثالثة رابعة الاحتمال اللي هنا يرتفع. فضيلة الإمام، كيف نبسط نظرية حساب الاحتمالات لإثبات أن مقولة الصدفة غير صحيحة في وجود الكون؟